سلامات أصدقائي، أنا نزلت فيديو هذا حاب أشكر الصبايا. نور الحلبية على راسي، تسلمي يا رب. الصبايا اللي دافعوا عني، طبعا أنا ما حلو رد على بنت وسبة وحكاية، تعرفوا انتو نحن السوريين ما بننزل مستوانا للصبايا، ما شاء الله عنا نسوان رجال بدافعوا عن حقهم وزيادة. وأميرة مغرورة كمان على راسي، والله على راسي حارتك. وديما الفارس على راسي، بنت البلد والله على راسي، بتشرف بمعرفتك والله. هلأ حاب سمعكم غنية هي للشعب المنحط، انطروني شوي بس. بمكاني ماشي بطريقي، عارف من عدوي لاني بعرف من صديقي. إيه هاي رسالة لكل واحد ضدي. إيه يا ما حكيت وعم تستنوا ردي. إيه انا اخترت فن الراب لوصل رسالة، حتى احكي عن الظلم طالب بالعدالة واستحالة، غير طريقي بدي كفي، معي ربي رافع راسي بالناس اللي صفي، الشهرة يلي عم تحكوا فيها ما بتهمني، ناطر القبر يحويني والتراب يلمني، ازرعوا خير بهالدنيا اياكم الفتنة، لما بتموت مالك اخذ معك غير القطنة، واقع عم نعيشه والانسان جاني حانن لتراب الوطن اللي فيني ساكن، مواطن صوتي عالي الخوف مو ببالي، مع الجنسية الحلبية وفيها شايف حالي. سمعت صوت من بعيد الحقد عم بيزيد، بدل ما نحب بعض صرنا بعض عم نبيد، صوت صوت من بعيد الحقد عم بيزيد، بدل ما نحب بعض صرنا بعض عم نبيد، للوريد واصل الحقد وماشي جوا دمك، همك ينتشر بين الناس سمك، ارتقي بالاخلاق يعني من القاع اطلع، علي صوت كلام اسمع. أصدقائي إن شاء الله عجبكم. إسماعيل تمر أحلى شعب والله العظيم، أنا بحبه كتير وواحد من متابعينه كمان، أحلى عالم فعلا إسماعيل تمر. وما الشعب الأردني بتحكي الحيط هاد قل له هش بيسمع برد، بس الشعب الأردني ما بيفهم، ما بيستوعب، ما بيستوعب عفوا. لسه هذا الراب الزومبي البطيخ الخرا اللي ريحته طالعة أصلا، ريحته طلعت، جاي يدور شهرة عنا، يقعد ينزل أغاني سورية وأخت سورية. عن جد والله العظيم شي بخلي الواحد يفقع. طير خضر طير مبرقع، يا تسدون ثومة الأردنية يا بفقع بفقع بفقع. طيب يلا رح سمعكم نزار قباني، اسمعوني. وما بين حب وحب أحبك أنت، وما بين واحدة ودعتني وواحدة سوف تأتي، أحبك أنت. أفتش عنك هنا. عفوا، أفتش عنك وهناك، كأن الزمان الوحيد زمانك أنت. على فكرة صوتي أحسن من صوته والله، كأن جميع بس أنا بعدني لسه تصب جديد بعينيك دعمكم. أنت. بس لا تخافوا رح سمعكم صوتي بالفيديوهات الجاية، رح تسمعوا صوتي. بس هلا بدي ادرس بالمدرسة فن، اسمعوا لي اياه، اسمعوا دقوا. بالبال مثل الحمامة حين أكون بحضرة أحلى النساء. وما بين وعدين وامرأتين وبين قطار يجيء وآخر يمضي، هنالك 5 دقائق. يا رب كان صوتي أحسن وأنا عم بحكي والله نزار قباني. فيها لفنجان شاي قبيل السفر. يلا هلا أصدقائي، 5 دقائق. خلينا نسكروا هذا. بها أطمئن عليك. هلا أصدقائي بدكم شي، سلامات، ولا تنسوا الاشتراك ودعموني بشرفكم.